وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. يعني الإنسان وهو يحتضر خلاص يشعر دنو الأجل، ولا يستطيع أن يقوم من مقامه، لا يستطيع أن يعمل شيء، لا يستطيع أن يصلي، لا يستطيع أن يعمل يزيد في عمله. فيخطر بباله أشياء، أنه كان يريد أنه ما زال أمامه، يكون أمامه وقت حتى يتوب مثلا أو يصلي، أو ظلم فلان كان يريد أن يجعله يسامحه، أو يريد أن شيء معين يريد أن ينهيه حتى يلقى الله سبحانه وتعالى به. ولكن كل ذلك لا يكون. خلاص هو على سريره وخلاص ينتظر الموت، يحتضر، لا يستطيع أن يعود. وله آمال، كان نفسه يرجع، نفسه يعمل، نفسه كذا، نفسه كذا. فيقول العاقل من يضع نفسه في هذا الموقف، انه موقف الموت. تخيل ان انت في موقف الموت الان. لو في موقف الموت تقول انا اريد ان اعود اصلي، اريد ان اعود اصل رحمي، اريد ان اعود ابر والدي، اريد ان اعود اصلح ما عملت في هذه الدنيا، وهو ميت وهو يموت. الان مثل لنفسك انك وصلت لهذه المرحلة. فلما تجد نفسك تريد تعمل وتعمل تعمل، اذا اعمل الان. الحمد لله ما زلت في الحياة، ما زال امامك فرصة تعمل. وقتها وقت الموت ما عندك فرصة. لذلك الناس نيام، فإذا ماتوا انتبهوا. لأنه لما يموت يجد حساب وكذا، والصغير والكبير، وما يستطيع يعمل شيء. فهذا هو الإنسان فعلا يتأمل. بعض الدعاة وبعض الناس تجدها في الإنترنت هذه، واحد قرر أنه هو يدخل قبر ويغلقوا عليه القبر. أغلقوا عليه القبر لمدة 20 دقيقة، حوالي 20 دقيقة هكذا. دخل القبر وأغلقوا عليه لمدة 20 دقيقة. لما فتحوا عليه القبر وخرج، انظر إلى حاله كيف يبكي، كأنه ما صدق نفسه أنه عاد إلى الحياة مرة أخرى، مع أنه هو اللي طلب. الوضع نفسه في القبر وتحت في الظلام وكذا، والحياة انتهت، شيء رهيب جدا. فلما المفترض كان السلف يعملون هذا، يعملون قبر وينزل فيه ليرى مكانه، يرى هذا سيكون مكانك. فلما ينزل هكذا بعد ذلك ينشط للعمل، تكون فعلا شيء مؤثر يؤثر فيه، انه رأى القبر وشعر به، شعر بظلمة القبر، شعر بانه لا احد معك ولا احد ينفعك، ولو كانت الناس كلها تحبك ولا احد يستطيع ان يجلس معك في قبرك ولا حتى يطيق رائحتك، ولا اذا بينك وبين الله عز وجل. وليس معك في هذا القبر الضيق وهذه الظلمة والدود، ليس معك الا ماذا؟ العمل، عملك. يا اما عمل صالح وجهه انسان على شكل انسان، وجهه يبشر بالخير، ولا عمل سيء وجهه يبشر بالشر، ينذر بالشر. هذا الذي معك وليس معك أحد آخر. فلذلك الأمر عظيم وخطير. طالما أن احنا رايحين ذاهبون إلى هذه الحالة وإلى القبر، فلماذا لا نستعد؟ هذا هو ما ينبغي أن دائما نفكر فيه. كيف نعود، كيف نعود إلى الله عز وجل. أحيانا تأكلنا الدنيا والهموم والمشاكل وكذا، والواحد يرى الدنيا ضيقة. لكن لو تخيلت أن فعلا جاء ملك الموت الآن، وهذا الملك الموت الآن يأتي الآن، هناك في كل لحظة موجود ناس بتموت على وجه الأرض. طيب ماذا لو جاء ملك الموت الآن ووجدك في هذه الحالة التي أنت عليه؟ تريد ماذا الآن؟ لا شك تريد ترجع، تريد تصدق، تريد تعمل، اعمله الآن.
فما زال معك وقت، لأن ملك الموت لم يأتيك بعد. ملك الموت لم يأتيك بعد. فهذا العاقل هو الذي إيه؟ الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني.